कपड़े पहनने की दुआ when wearing clothes. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة. الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة.